المنارة أو الفنار برج أو مبنى يقع بالقرب من الشاطئ أو في عرض البحر، ويبعث الضوء من منافذ في أعلى المنارة عن طريق مصدر ضوئي كالمصابيح أو الكشافات أو العدسات الضوئية حاليا، أو بواسطة إشعال النار في السابق. ومهمتها إرشاد السفن إلى الشاطئ أو الميناء أو الممر الملاحي، وهي ليلية ونهارية للضباب، وتكون العلامة ليلا بالضوء كالمنائر والشمندورات المضيئة، وتقام العلامة النهارية فوق الصخور وعلى الشاطئ أو عائمة.